خلاص. طيب دلوقتي هنبتدي ان احنا نعمل شير سكرين. تمام، هنعمل شير اهو. طيب احنا في البدايه خالص لما احنا جينا قلنا ازاي تسجل على آه ثانيه واحده. اوكي، الصوره كده والصوت تمام. ازاي تسجل من الصفر خالص لو انت معكش لا دومين ولا هوست ولا الحاجات دي كلها. هتدخل على الموقع اللي اسمه ابقاء اهو. انا هكبر لك ايه يعني، هوري لك اهو اللي هو الموقع اللي اسمه ابقاء اهو. تمام. بتبتدي انت تحط بياناتك هنا. تبتدي انت تحط بياناتك وتملي بياناتك. بعد كده بعد ما ملينا بياناتنا بيجي لنا الايميل على الحساب اللي احنا حطيناه. بنروح على السبام بنلاقي بعت لنا 2 ايميل. اول ايميل للتاكيد بتضغط عليه وتستنى دقيقه بالظبط ياكد لك الحساب يقول لك تمام. تاني ايميل لمعلومات السي بانل. السي بانل اللي هي ده اللي هو اليوزر الخاص بيك. تبتدي ان انت تعمل حاجه اسمها سي بانل دوت ابقاء دوت كوم. وبتبتدي ان انت تحط اليوزر بتاعك اللي هو اداهولك هنا، والباسورد بتاعك اللي انت حطيته هنا. تبتدي ان انت تحطه هنا بالشكل ده. بيطلع لك، تدوس على اللوجن بيطلع لك ابقاء. بعد كده يطلع لك الداتابيز بتاعتك. عشان ننزل الووردبريس نروح على سوفت. اول ما تلاقي كلمه سوفت كده انستولر بتدوس عليها. بعد كده بتعمل انستول للووردبريس. طيب الووردبريس ده ينزل على ايه؟ على المكان اللي انت سجلته عندهم، اللي هو على الموقع اللي انت سجلته عندهم اللي هو ده. من كده لحد دلوقتي الدنيا مفهومه والدنيا تمام. تروح على سوفت كلوز تعمل حاجه اسمها كويك انستول. بعد كده هتحط اليوزر بتاعك والباسورد بتاعك اللي هو انت بالمناسبه لازم تسجلهم هنا، اللي هو اليوزر الباسورد. بعد كده بتروح على اللي هو اللينك بتاع الموقع بتاعك العادي. هو هيدي لك لينكين، اللينك العادي واللينك بتاع الدخول. طبعا الفرق بين اللينك العادي واللينك بتاع الدخول هو ال WP admin. يا دوب بتكتب ال WP admin عشان يجيب لك لوحة تحكم. يعني مثلا لو انا خدت دي كده هيجيب لي ايه؟ لو انا دوست كده وطلعت هيجيب لك اللوحة دي أو الشكل ده. هتروح على البيانات اللي أنت سجلتها، اليوزر والباسورد هتلاقيهم متسجلين عندك هنا. بتعمل لوجين ومبروك، أنت دلوقتي عندك الووردبريس. طيب في طريقة تانية اللي هي اسمها البانسيوم. دي لو أنت ما شفتهاش كده كده إحنا منزلين المحاضرة الأولى والتانية مع بعض. ارجع شوف الطريقة، هي مسجلة بشكل كامل. طيب دلوقتي بقى يا محمد، طب انت دلوقتي الله يكرمك علمتنا ازاي نعمل اللي هو الدومين والهوست المجانيين. طب انا يا عم راجل عايز حتى ان انا اخد الدومين بشكل مدفوع. اولا هتروح على اي شركة استضافة. طب شركات الاستضافة دي، يا رب بس نكون بنسجل تمام. شركات الاستضافة دي مين شركات قصدي الدومينات اللي بتقدم بالأمارة برضو شركات استضافة. طيب عندك أول واحدة اسمها جو دادي. طبعا اللينكات دي كلها هسيبها لكم في المحاضرة المسجلة تحت في رابط الوصف. أول حاجة عندك جو دادي، في حاجة اسمها عندك نيم شيب. تمام، في عندك نيم شيب. في عندك شركات كتير. طب يا محمد السؤال المهم، هو أنا ينفع أشتري الاستضافة من أي مكان؟ قصدي الدومين، آسف. هل ينفع أشتري الدومين من اي مكان؟ اشتري الدومين من اي مكان، حتى لو المكان ده سمعته وحشه. حتى لو المكان ده سمعته وحشه اشتري الدومين بس منه. طيب الدومين ده هو ايه؟ هو اسم. انت بتربط الداتابيز او بتربط المعلومات بتاعتك باسم محمد دوت كوم، جو دادي دوت كوم، امازون دوت كوم. فهو ده الموضوع. طيب انا علشان ادخل على موقع جو دادي ازاي اشتري؟ اول حاجه بتعمل اللي هو هنيجي ناخد بس ايه اللينك ده على متصفح خفي كده عشان اقول لك ازاي البروسيس ايه بتمشي. واحده واحده كده ونفذ معايا حتى لو انت مش هتشتري. هتروح على اللينك اللي هبعته لك دلوقتي حالا في الشات. هو اللينك ده بتضغط عليه وبتروح على موقع جو دادي دوت كوم. بتبتدي هنا تعرف يعني ايه الاسم بتاعك. لازم تحط الاسم بتاعك، لازم تعرف النشاط بتاعك ده. يعني انت بتختار الاسم قبل اصلا ما انت تيجي تشوف هو موجود ولا لا.
خلاص، فانا اسمي مثلا موقعي الام كي برو دوت اونلاين. خلاص، انا عايز اشوف، انا اخترت الاسم ده مسبقا ليا، وعايز اشوف اللي هو يعني سيبك من الاونلاين دي خالص، سيبك من الامتداد. ام كي برو، هل ام كي برو متوفر؟ وانه امتداد متوفر ليه؟ طيب اروح على اللي هي السيرش دومينز عشان اعرف ايه هو الامتداد المتوفر ليه. دوت كوم، دوت كو، دوت اي او، دوت اي اي، الحاجات دي كلها اسمها امتداد للدومين. خلاص، امتداد لاسمك. تمام انت. اتمنى يكون الكل معايا. طيب، فعندك مثلا نت برو، مش عارف ايه الحاجات دي كلها. فانت بتشوف لو انت لسه داخل جديد في المجال وعايز تاخد حاجه بشكل بسيط عشان تتدرب عليها، روح لاي حاجه. وانا بقول لك مفيش فرق ما بين دوت نت وما بين ديجيتال وما بين مي والحاجات دي كلها. انت بتشوف ايه ارخص حاجه ليك، بتبتدي ان انت تدور. هتلاقي مثلا دوت ستور. خلاص، ام كي برو دوت ستور. ويفضل دي لو انت بتعمل متجر مش موقع تعريفي، لان في حاجه اسمها ستور. طيب انا مثلا ممكن الاقي حاجه بسيطه اللي هي ام كي برو دوت سايت. هبتدي ان انا عجبني جدا الاسم ده وعايز اشتريه. هبتدي ان انا اخده كده كوبي. خلاص. طيب اروح الاول بقى، قبل ما اشتري لازم اعمل ايه؟ لازم اعمل ايميل. قبل ما اشتري اي حاجه في مواقع دومينات او استضافه لازم اعمل الايميل. هبتدي ان انا اخش على اللي هي الساين ان هنا. بعد كده اروح على كرييت ماي اكونت، ان انا ابني اللي هو البروفايل بتاعي الاول على جودادي. يحمل. تمام. المهم ان انا بعمل تسجيل دخول، عشان لو حمل وخد وقت كبير ولا حاجه بعمل تسجيل دخول عادي لحد ما يبقى عندي حساب على الموقع. خلاص. طيب انا هعتبر ان انا سجلت عشان بس وقت الفيديو. هعتبر ان انا سجلت ايميل، والايميل طلع لي هنا اهو اللي هو الام كي او محمد خالد اهو. ثانيه واحده. محمد خالد، انا سجلت الايميل والامور تمام ودخلت على الايميل بتاعي. هبحث على نفس الدومين اللي انا كنت عايزه اللي هو mkpro.site. اول ما ببحث عنه ببتدي ايه اشوف البدائل طبعا، ويجيب لي الدومين والبدائل بتاعته. شكل النت مش حلو. النت بس مش كويس شويه. ال- طيب هبحث على الدومين اللي انا كنت عايزه هنا، معذره بس النت كان وحش. سيرش دومينز. طيب بيبتدي ان هو يبحث ويجيب لي. بيقول لي يا محمد اللي انت بحثت عنه ده تمام، هو ب 46 جنيه، وفي حاجات تانية لو انت عايز تبص عليها. طيب هقول له ميك ات يورز، اللي هو خليه بتاعي، خلي الدومين ده خاص بيا. هبتدي ان انا اروح اضيفه للكارت بتاعي. طبعا في الاول لازم نسجل اللي هو الريجستر العادي اللي انت بتسجله على اي موقع. اسمك، البريد الالكتروني بتاعك، الباسورد تخطيتها علشان هي عمليه بسيطه مش محتاجه شرح. هنبتدي ان احنا نروح على اللي هو الكونتينيو. خلاص انا كده هروح اخد الدومين ده يبقى ليا انا. طيب هيبتدي ان هو يحمل بعد كده. طيب بص يا شباب بقى، هنا في الحته دي لما يجيب لك بروتكت، دايما ركز على كلمه واحده، نو. خلاص. نو، هتدوس هنا على نو دومين بروتكشن. تبتدي هنا تبص برضو على ايه، نو بروفيشنال ايميل. بعد كده بتعمل ايه؟ بعد كده الموقع تقريبا لسه بيحمل او حاجه. بعد كده بتعمل حاجه اسمها تشيك اوت او كونتينيو تو كارت. هو بس الموقع مكيش عشان النت بطيء شويه. انا مش عارف النت ماله. طب ثواني خليكم معايا، هسرع بس حاجه اللي في النت.
نعمل ريزيوم ريكوردنج. تمام. طيب احنا دلوقتي لما عملنا اد تو كارت وخلاص عرفنا اللي هو الدومين بتاعنا. تمام، يعني الدومين بتاعنا والامور كلها ماشيه ازاي. طيب في البدايه خلي بالك دايما عشان هو بيوقعك في حته الايه، لان انت ممكن تعمل اي ام ريدي تو باي وهو مكتوب رقم كبير هنا، انت ممكن ما تاخدش بالك منه. دايما هو هيجيب لك الدومين بتاعك 5 سنين. دايما هيجيبها لك 5 سنين. طب بص كده، لو انا عملت سنه، تمام، بص هتلاقيه قلب كام؟ 93 جنيه. طب ايه الزياده دي؟ ابتدي ان انا ابحث خصوصا في جودادي، هتلاقي دومين مثلا ايه انا مش عايزه، فابتدي ان انا ادوس على سله المهملات دي، ابتدي ان انا ايه الغيه، يطلع لي ايه الثمن الحقيقي للدومين الواحد. خلاص يا شباب، فده الموضوع. فهنعمل ام ريدي. خلاص كده بقى ايه، وبتحدد بياناتك. طبعا في تاكس على كل عمليه، بتحط البيانات بتاعه الفيزا بتاعتك، وبتعمل ايه ريفيو اوردر. كده انت مبروك، انت معاك الدومين. خلاص، هو ده الموضوع، انت كده اشتريت. خلاص معاك الدومين. طيب دلوقتي يا محمد انا كده اشتريت والامور تمام، هيوصلك طبعا ايميل على اللي هو على الجيميل الخاص بيك. هيبتدي يقول لك والله بيانات الايميل 1 2 3 4، ومالكش دعوه ببيانات الدومين والحاجات دي، لان انت اصلا عندك الايميل بتاعك. فبتبتدي انا مثلا كاني اشتريت اللي هو الدومين ده، كاني خلاص اشتريت الدومين ده. فهروح مثلا على جو دادي، كده انا اشتريته. تمام، هبتدي ان انا اعمل ساين ان. ساين ان بقى دي ممكن تكون بالجيميل بتاعك، تعمل ايميل جديد للعميل براحتك. ساين ان دي مش محتاجه شرط. بتخش اسمك، البريد، التليفون، وشكرا. طيب دلوقتي انا اللي هو الايميل بتاعي انا اشتريت دومين. طب هلاقيه فين يا محمد؟ هلاقيه فين؟ هبتدي ان انا اروح على اللي هي الماي برودكت اللي هتكون موجوده هنا، ده في جودادي. تمام، الماي برودكت انا شاري ايه؟ شاري دومين. طيب هيظهر لي هنا اهو. ابتدي يحمل، ان شاء الله مش هياخد وقت. طب اللي بيلعب في الشاشه بس، فاهمني ازاي؟ طيب بص، احنا عندنا حاجه اسمها الام كي برو، او الام كي برو. هو ده اللي انا الدومين كاني اشتريته خلاص. طيب بيظهر لي بمجرد ما اروح على ماي برودكت، بعد كده اختار الدومين اللي انا اشتريته، يظهر لي داشبورد بالشكل ده. خلاص، كل اللي انا عايزك تعرفه لما تحمل الداشبورد دي على خير، كل اللي انا عايزك تعرفه ان الدومين ده ليه حاجه اسمها، او الدومين ده يشمل حاجه اسمها النيم سيرفر. يشمل حاجه اسمها النيم سيرفر. خلاص، فانا لو رحت كده على كلمه دومين اللي على الجنب دي، هلاقي في حاجه اسمها ايه؟ المانج دي ان اس ومش عارف ايه والحاجات كده، صح؟ طيب لو رحت على الدومين سيتنج اللي هي خصائص الدومين ده، هلاقي ايه بقى؟ يفتح بس. طيب هلاقي في حاجه اسمها ايه؟ اولا البيانات كلها، الداتا بتاعت البيانات بتاعتك كلها. خلاص يا شباب، في حاجه اسمها الدي ان اس، دومين نيم سيرفر. خلاص. طيب هو بيقول لك هنا ايه؟ هو بيقول لك هنا ايه؟ ان الدومين ده منقول على استضافه تانيه، فهو مش هيطلعه لي، مش هيطلع لي الخصائص بتاعته. هنا الدومين ده منقول على هوستنجر، يعني معمول له ربط باستضافه هوستنجر، فمش هيبان اي بيانات ايميل هنا. طالما انت ربطت ايميل من شركه جو دادي مع شركه تانيه، بيظهر سيستم الايميلات على شركه الاستضافه، بيظهر السب دومين على شركه الاستضافه، زي ما هنشوف كمان شويه. خلاص، كل اللي انا عايزك تعمله، معلش هنرجع واحده تانيه بس هقول لك كلمه ونرجع تاني كل الكلام ده عشان تفهم بشكل اسرع. هتروح على الدومين بتاعك على النيم سيرفر. خلاص، ده كل اللي انا عايزك تعرفه، ان الدومين اللي هو الدي ان اس دي حاجه اسمها ايه؟ النيم سيرفر. النيم سيرفر دول هم ايه؟ هم يعني تقدر تقول موقعين، تقدر تقول رمزين، اللي انت عايزه هو ده النيم سيرفر. سميه النيم سيرفر زي ما هو مسميه لك. تمام، عايز تسميه موقعين سميه زي ما انت تسميه، بس اعرف ان في هنا موقعين كده زي ما تقدر تقول. طيب دول النيم سيرفر دول بتوع مين؟ بتوع شركة هوستنجر. إذا إن كل شركات الاستضافة بيكون
ليها حاجه اسمها النيم سيرفر الخاص بيهم. كل شركات الاستضافه في العالم ليهم حاجه اسمها النيم سيرفر. يبقى انا باخد منهم النيم سيرفر واروح احطهم فين؟ اروح اجي على الدي ان اس. النيم سيرفر دي هتكون فاضيه او هتكون ما فيهاش حاجه يعني، او ممكن يكون في كلام تاني. هتروح هتعمل تشينج نيم سيرفر تغير النيم سيرفر بتاعت استضافتك الحاليه. لو انا مثلا واخد من نيم شيب، لو انا واخد مثلا هوستنج، لو انا مثلا يعني هقول لك مثال اهو. ده عابر، ده مثال عابر، لسه هنشرح في الموضوع ده على عمل. خلاص، لو انا رحت على الهوستنج بتاع نيم شيب واخدت مثلا باقه هنا اللي هي الاستضافه، نيم شيب ليها حاجه اسمها النيم سيرفر. خلاص، هفترض ان انا خدت استضافه من نيم شيب دي. طيب هروح ابحث على حاجه اسمها النيم شيب، تمام، نيم سيرفر، النيم شيب نيم سيرفر، وابتدي ابحث بقى اشوف ايه النيم سيرفر بتاع اللي هي النيم شيب دي. وعاده بتكون في بيبل اسك والحاجات دي كلها. فهو هنا بيقول لك ايه، خلينا نكبر كده. بص بيقول لك ايه، ان هو انا ممكن طالما اشتريت استضافه من نيم شيب هروح على الدومين بتاعي، الدي ان اس النيم سيرفر، وهبتدي اعمل تشينج نيم سيرفر للاستضافه بتاعتي اللي انا اشتريتها. تمام، ده اول حاجه اهو، ده اول نيم سيرفر لنيم شيب. باخده وبعمل ايه، بحطه بالشكل ده هنا. تمام، بعد كده اروح عامل ايه، اخد الدي ان اس رقم 2، بعد كده اروح ايه مغيره بالشكل ده، بعد كده ادوس سيف. طالما انا دوست سيف خلاص يعتبر الموقع ده هيفتح دومين من عند جو دادي، هوست من عند اللي هو نيم شيب. هما الاثنين هيرتبطوا ببعض. ما ينفعش بعد كده ان انا اغير اي حاجه موجوده هنا. اتمنى تكون الفكره وصلت. خلاص، مبدئيا انا عايزك تعرف ان في حاجه في اي دومين بنشتريه في العالم، اي دومين بيكون في سكه فاضيه فيه، حاجه فاضيه فيه. ايه هي يا محمد الحاجه الفاضيه في الدومين بتاعي؟ حاجه اسمها النيم سيرفر، الدي ان اس النيم سيرفر. طب بندخل لها منين دي يا محمد؟ بنرجع عادي خالص اهو. في الاول بنرجع على الجودادي، بعد كده بنروح على الاكونت بتاعنا، الداشبورد بتاعتنا. طب بنروح لها منين؟ من ماي برودكت. بعد كده اختار اسم الدومين بتاعي او الدومين اللي انا اشتريته خلاص ودفعت فلوسه ودفعت حقه. بعد كده بروح على كلمة دومين، ده لو احنا هنتعامل على جو دادي. بعد كده بنروح على الدومين سيتنج، خصائص الدومين. طيب محمد، انا دخلت على الدومين بتاعي هلاقي ايه؟ هلاقي حاجة اسمها الدي ان اس، دومين نيم سيرفر. تمام. طيب اول ما رحت على الدي ان اس لقيت حاجه تانية اسمها ايه، اسمها النيم سيرفر، اللي هي اسماء السيرفرات لشركه الاستضافه اللي انت دفعت فيها فلوس واشتركت فيها. طب لو انا ما اعرفهاش والشركه دي مثلا ممكن تكون مصريه، ببتدي ان انا اروح ابحث عن اسمها على الجوجل، بعد كده اكتب فيها ايه جنبها؟ النيم سيرفر. طيب اول ما بعمل كده بيجي لي في الاول خالص بيقول لي والله ان الشركه المشهوره دي اول حاجه بتاعها اول نيم سيرفر ليها كذا، وتاني نيم سيرفر ليها كذا. ممكن تلاقي شركة استضافة حاطة ثلاثة. فهو هنا بيعمل لك إيه؟ بيقول لك لو أنت تقدر تزود نيم سيرفر ثالث. فده الموضوع ما بين الربط ما بين الدومين والهوست. اللي عايزك تعرفه دلوقتي ان الدومين ليه حاجه اسمها النيم سيرفر، وبيتغير تبع شركه الاستضافه اللي انت اشتريتها ودفعت حقها. طيب هنروح على سريعا كده على موضوع برضو النيم شيب. كده انت فهمت الليله ماشيه ازاي. الموضوع بسيط جدا. طيب انا عايز اروح اشتري من نيم شيب. خلاص، ابتدي اروح على الدومين. الدنيا تمام والناس سامعاني؟ تمام. طيب تمام يا باشمهندس. دلوقتي انا هبتدي اروح على اللي هو الشركه الثانيه اللي هي معانا اللي اسمها ايه؟ النيم شيب.
النيم تشيب دي، ثواني بس اللابتوب، الماوس ثواني عشان نشغل حاجات كتير. طب يا شباب، اللي هو الام كي برو، تمام. انا ببحث مثلا عن دومين خاص بيا، واحد جالي قال لي يا محمد انا اسمي عايز لما أنا اقول لك ايه، انا عايز الاسم ده. يعني اقول لك انا كمحمد، او انا عميل ليك، اقول لك يا استاذه وفاء بعد اذنك انا عايز الام كي برو ده آه، بتاعي. فانا ببتدي ان انا بخش على اي شركه، سواء جود، سواء نيم شيب، او اي حاجه تانيه، ابحث عن الاسم ده، ابتدي اروح اعمل سيرش كده واشوف الامتداد المتوفر للاسم ده وبكام. وباجي اقول للعميل والله يا عميل اللي انت بتتكلم فيه ده هيكلفك في واحد اتنين تلاته. خلاص طيب، ببتدي ان انا اشوف البدايل، ببتدي اشوف البدايل اهو، ببتدي الاقي الايه كل الدومينات اللي هي الايه المتوفره واسعارها بالدولار. طيب، ايه اللي يفرق ان الجو دادي عن نيمشيب؟ اللي يفرق ان ممكن جو دادي بتعمل عروض، فبتكون يعني ايه الموضوع يعني بسيط شويه، تمام، بسيط شويه من ناحيه التكاليف. فانا انصح دايما اي حد بيبدا يروح على جو دادي. طيب دلوقتي انا دخلت على نيم شيب ولقيت الاسم ده ايه متاح. طبعا احنا قلنا بنكرر تاني وتالت ان اي دومين احنا بنشوفه قدام عيننا جواه مكانين فاضيين. المكانين الفاضيين دول تبع مين يا عم الحاج؟ تبع شركة الاستضافة. طب انا ازاي يعني هعمل ايه؟ طيب وانا اشتري الدومين وخلاص كده؟ لا، لازم اروح اشتري الاستضافة وادفع حقها. بعد كده المكانين الفاضيين دول اللي هي نيم سيرفر، باخد المكانين دول واحطهم فين؟ في الدومين. طب عملت كده يبقى ايه اللي حصل؟ يبقى انا كده ربطت شركة الدومين بشركة الاستضافة. تمام. طيب لو انا بقى لو انا هشتري، احنا كده خلاص يعني ام كي برود ديزاين ده مثلا دخلنا واشتريناه ودفعنا الفلوس وعادي، اجراءات طبيعيه جدا. تمام. بعد كده بنعمل ساين ان، تمام، اي حاجه مثلا بتلاقي برضو نفس الدومين موجود، ونفس السيتنج موجوده، ونفس النيم سيرفر موجود، نفس كل حاجه، هتلاقي نفس الموضوع ده كده، نفس الاسماء بنفس كل حاجه بنفس الحركات. تمام. طيب انا بقى اشتريت الدومين والهوست من شركه نيم شيب، هل انا محتاج يا محمد ان انا اربطهم؟ لا، لان انت كده كده شاري الحاجه من مكان واحد، فمش هتضطر اصلا انك تروح لنيم سيرفر. واصله الفكره دي؟ واصله. دلوقتي انا اشتريت دومين وهوست، الاثنين اشتريتهم من شركه واحده، مش هروح لنيم سيرفر ومش هروح للحاجات دي كلها لانها بتتربط تلقائي. طب رحت لنيم شيب وقلت لهم يا جماعه انا اشتريت منكم دومين وهوست الاثنين مع بعض، هل اروح على الدومين واقول له ان في نيم سيرفر؟ لا، هما الاثنين طالما من شركه واحده يتربطوا تلقائي مع بعض. طب رحت لشركه اللي هي الشركه بتاعت هوستنجر اللي هي معانا دلوقتي، اللي هي هنشوف بيه اصلا ال ال هنشرح من عليها شويه حاجات كده اللي هي الاستضافه دي. تمام. طيب، اول ما تحمل بس. خلاص. فالموضوع طالما من شركه واحده مش محتاج تروح على النيم سيرفر ولا حاجه، محتاج ان انت بس هتنزل تعمل انستول للورد بريس والامور كلها بقت تمام. طيب لو من شركه وشركه، يعني شركه للدومين وشركه للهوست، لازم تروح تاخد من الهوستنج النيم سيرفر بتاعه عشان تحطه فين؟ في الدومين اللي هو في النيم سيرفر، هنا تحط ايه؟ اسامي السيرفرات الخاصه بالاستضافه بشركه الاستضافه. اتمنى يكون الجزء ده وصل بشكل كافي. يعني احنا اعتبروا ان احنا لسه بنشرح دلوقتي يعني ايه الدومين والربط والحاجات البسيطة دي، لان الحاجات دي بتفرق، واي حد يقف معاه اي حاجة يبتدي ان هو يكلمه. خلاص، هنشوف بس مثال ثالث على موضوع، الايه، على موضوع الاستضافة. طيب انا اشتريت دلوقتي، انا عندي ويب سايتس، خلاص انا عندي ويب سايت. الويب سايت اتكون نتيجة ايه؟ نتيجة تفاعل دومين مع استضافة. خلاص، النيم سيرفر اللي احنا بنقول عليه، اهو انا عندي مثلا 4 مواقع. خلاص كده. طيب دلوقتي انا علشان اشتريت الاستضافه رحت على شركه هوستنجر. خلينا بس نخش على هوستنجر، نعرفكم نظام الباقات. نعرفكم نظام الباقات في الأول بتاعة هوستنجر، ولو أنت بتشتري العميل عندك عشان تعمل له موقع تعريفي تشتري إيه، ولو أنت بتشتري متجر، تشتري اللي هي استضافة لمتجر، بتروح مثلا تشتري أنه استضافة. هنروح أول حاجة على موقع هوستنجر.
هوستنجر دوت كوم اهو. هوستنجر، خليكم معايا ثواني. طيب موقع اهو اللي هو الهوستنجر في الشات. مش عارف في حاجه في الشات. اه تمام. ده الموقع اللي احنا شرحنا منه اللي هو هوستنجر، اللي احنا هنشرح منه دلوقتي قصدي الهوستنج. طيب انا عشان عندي اتنين هوستنج هبتدي ان انا اروح على شركه، يعني كاني هشتري استضافه جديده. طيب يا شباب ركزوا معايا لو سمحت من هنا. اولا لو طلع لك السنجل ويب دي ما تشتريهاش ابدا، ما تشتريهاش ابدا. انت قدامك حاجتين في الهوستنجر اللي هي بريميوم ويب هوستنج والبيزنس، البيزنس هوستنج. تمام. طيب لو انا هعمل مواقع تعريفيه يا محمد، اقصاها مثلا ثلاث اربع مواقع تعريفيه بسيطه، اختار انه باقه؟ هختار الباقه اللي هي البريميوم ويب هوستنج اللي هي في النص. طيب يا محمد دي عامله كام؟ هنشوف دلوقتي هي عامله كام. لو انا اشتريت لمده سنه واحده هتبقى ب 38 دولار في السنه. طب يا محمد الهوستنج ده بيجي معاه دومين مجاني، هل احتاج ان انا اخش على النيم سيرفر؟ لا يا سيدي، مش هتحتاج ان انت تخش على النيم سيرفر. يا دوب انت بتعمل كومبليت اللي هي البيمنت، بتشتري خلاص الاستضافه زي اي حاجه بتشتريها على النت. حط بياناتك، بعد كده الايميل بتاعك بيظهر فيه اللي هو بيظهر فيه اللي هي دي الاستضافة الأولى ودي الاستضافة الثانية. طيب جميل جدا الكلام ده، ممتاز. بمجرد ما أنا رحت على اللي هي رقم اتنين دي اللي احنا بنتكلم فيها دي علشان المواقع التعريفية، خلاص. طيب رقم ثلاثة دي، رقم ثلاثة دي لإيه؟ رقم ثلاثة دي لو أنت هتبتدي إنك تعمل متاجر. خليني بس اخدها معاكم واحده واحده. دلوقتي احنا عندنا في ستينجر في اللي هي الباقتين دول. طيب الباقه دي تتكون من ايه؟ الباقه دي تتكون من 100 ويب سايت. طبعا مفيش حاجه اسمها 100 ويب سايت، انت بالكتير قوي هتحط 3 4 وهتلاقي الموارد، الموارد سحبت منك. دي بس جمله دعائيه. طب الاثبات يا محمد في ده ايه؟ انا اسف لو انا بتكلم بشكل سريع، بس انا بحب ان انا ايه، اوضح الموضوع من غير اي تعقيدات. طيب تعالى نعمل بروف او اثبات ان مفيش حاجه اسمها 100 ويب سايت. طيب تعالى على الهوستنج دي اللي هي الباقه اللي احنا شاريينها اللي اسمها البريميوم. دي فيها موقعين بس، موقعين بس، واستخدمت 36% من الموارد، وده اللي كنت بحكي عنه في المحاضره الاولى. خلاص. طيب دلوقتي انا هروح على اللي هي الباقه الثانيه نكمل بقيه الشرح بتاعت الخصائص. تاني حاجه بيقول لك ستاندرد بيرفورمانس، سيبك من الكلام ده كله. 100 جيجا اس اس دي، في الحقيقه هم مش 100 جيجا، هم اقل من كده. في الحقيقه هم مش 100 جيجا، هم اقل من كده، علشان ما كانش ينفع يتسحب ال 36% دول لو هم 100 جيجا. فكل الحاجات اللي بتحطها هوستنجر هي ممكن تكون دعائيه شويه. تمام. ويكلي ابديتس دي معناها ان انا كل اسبوع بيتعمل تحديث تلقائي للويب سايت بتاعي، او بيتاخد منه نسخه. يعني الويب سايت موجود، خد منه نسخه احتياطيه حطها عنده، بس بتبقى كل اسبوع. فري ايميل، انت في هوستنجر ليك 100 ايميل. يعني لو جينا هنا كده ليك اهي 100 دومين، 100 مش عارف ايه، 100 دومين ايميل ادريس، يعني انفو سيلز، الحاجات دي كلها. تمام. فانت ليك 100 ايميل، بس كل ايميل بيكون ليه 1 جيجا بس في الحجم بتاعه، يعني يستحمل رسائل لحد 1 جيجا. انت عندك في جيميل 15 جيجا صح؟ هنا ليك واحد بس، ليك 1 جيجا بس. unlimited free SSL اللي هي شهاده الامان، اللي هي بتبقى عامله زي الاف. unlimited bandwidth طبعا ده كله كده، يعني اخرك في الباقه دي 20,000 شخص يدخل على موقعك شهريا. تمام. الفري دومين يعني هو بيقول لك ان انت بتيجي مع الباقه دي فري دومين. الدومين اللي احنا اتكلمنا فيه من شويه اللي هو mkpro.online ده بيدولك مجانا لمده سنه. خلاص. طيب الفري السي دي ان هو عباره عن ايه؟ السي دي ان هو عباره عن نقاط توزيع او سيرفرات موزعه حوالين العالم زي كلاود فلير مثلا، ودي ممكن نشرحها في فيديو منفصل. تمام. السي دي ان هو عباره عن يعني سيرفرات متوزعه حوالين العالم، بحيث ان ايه، لو في اتصال ضعيف مثلا في موقعك فالشركه دي توصلك بسيرفر اقوى، فتخلي تجربتك من ناحيه الناس اللي تستخدم الموقع بتاعك احسن، تبقى في سرعه، في نشاط كده في الموقع بتاعك. خلاص يا شباب. ودايما لازم لما تيجي تنزل استضافه حتى لو مش من هوستنجر، لازم تلاقي كلمه مانجد وورد بريس دي، يعني هي تقدر يعني ايه،
مانجد ووردبريس معناها ان ينفع ينزل على الاستضافه دي الووردبريس، وهكذا وهكذا. تمام. طيب دي الاستضافه اللي هي ينفع ان احنا نشتريها لو احنا هنعمل مواقع تعريفيه. طيب اللي اكبر منها شويه هي البيزنس ويب هوستنج، اللي هي بيكون فيها اصلا ايه، ال100 ويب سايت، برضه مش 100 ويب سايت، بيكون اقل من كده بكتير، بس ينفع تعمل عليها المتاجر. مساحتها ضعف اللي هي الاستضافه اللي قبل كده، وبتكون عامله تقريبا في السنه يعني حوالي $50 ولا حاجه. بتكون عامله حوالي $59 في السنه، معاها دومين مجاني. خلاص. بيجي برضو نفس الخصائص اللي احنا قلنا عليها، نفس الايميلات، بس هنا في حاجه اسمها ديلي باك اب، يعني كل يوم بيتاخد نسخه احتياطيه من غير ما انت تتحكم في اي حاجه في الموقع بتاعك. بياخد نسخه احتياطيه وبيحطها لك عندك فين؟ في الايميل بتاعك. في اللي هو في الهوم، في الداشبورد بتاعتك، في الاكونت بتاعك، بيحط لك اللي هي الدايلي باك اب. بيديك بقى فري ايميل 100 ونفس الحاجات اللي احنا اتكلمنا عليها، نفس الفري ايه، فري دومين، السي دي ان اللي هي السيرفرات الموزعه حول العالم، واللي هي الويب سايت بيلدر، مانجد وورد بريس، الحاجات دي كلها نفس ايه، هي مكرره. الاوبجكت كاش ممكن بيحمل لك مثلا استضافه، او مش استضافه، بيحمل لك بلجن اسمها الاوبجكت كاش، اللي هي اللايت سبيد كاش. دي بيبقى هدفها برضو تسريع، وان الموقع ما يعلقش معاك، وان الموقع ما يجيبش تحديثات قديمه في نفس الوقت اللي انت بتعمل له تيست. يعني العميل مثلا يلاقي مشكله في الدخول او حاجه زي كده نشرحها، ما بيجي يعني بينزل لك حاجه اصلا احنا ممكن نستعيد عنها ببلجن تانية هتعرفها واحنا بننفذ. خلاص يا شباب، ده كده شرح بسيط جدا للخصائص بتاعه الاستضافه، وشرحنا اللي هو موضوع الدومين. احنا كده لسه هنخش في الاستضافه في الدخله الثالثه بقى، اللي احنا خلاص هندخل دخله ثالثه كده، هنشرح الاستضافه وهنوريكم ازاي اللي هي السيتنج بتاعت الووردبريس، وهنستقبل اسئلتكم على مدار الاسبوع. اللي ما فهمش حاجه ممكن نسجل فيديو تاني، وهكذا. خلاص يا شباب، دلوقتي في حد لو عايز يسأل اسئله ولا حاجه، انا معاك. مهندس، هو ايه